السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مستمعينا الأعزاء في محاضرة جديدة وهنتكلم فيها عن تطوير الذات، وإن شاء الله تستفيدوا معانا. وطبعا في البداية ما تنسوش عمل شير ولايك لقناتنا وسبسكرايب، وإن شاء الله تستفيدوا جميعا. طبعا في المقدمة بتاعتنا طبعا لازم نذكر ونستشهد بآيات عظيمة من القرآن الكريم، لأن القرآن الكريم يعني ما سابش حاجة إلا واتكلم عنها. وحتى في تطوير الذات برضو ربنا عز وجل ألهمنا من القرآن إن احنا نتعلم منه ونستفيد منه في تطوير ذاتنا. طبعا ربنا عز وجل في الآية في سورة الرعد الآية 11 بيقول بسم الله الرحمن الرحيم: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه موال. صدق الله العظيم. طبعا هنا في الآية الكريمة المباركة حث للناس وللإنسان عامة ولينا كمسلمين إن احنا نغير من نفسنا للأفضل، لأن ربنا عز وجل يعني احنا مش هندعو نقول يا رب غيرنا واحنا ما بنتغيرش من جوانا أو ما بناخدش بأسباب التغيير. لا، لازم ان احنا كأفراد نغير من نفسنا ونبتدي ناخد خطوات حتى ولو بسيطة علشان ربنا عز وجل طبعا يكرمنا وان احنا نقدر نغير من نفسنا للأفضل والأحسن. وده طبعا حث في الآية حث مباشر ان للإنسان للناس عامة طبعا وللإنسان المسلم خاصة، لأن القرآن مخاطبنا ان احنا نغير من نفسنا ونتطور للأفضل والأحسن طبعا، ده لأن ده يعتبر يعني أمر من الله عز وجل لينا في هذا الصدد. وزي ما شفنا في القرآن الكريم من شوية ان في حث على التغيير وان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يلا بينا بقى نشوف يعني ايه تطوير الذات ويعني ايه كلمة تطوير. في البداية كلمة التطوير هي كلمة لها مدلول كبير وتكلم عنها علماء كتير سواء كغرب او علماء كعرب، وطبعا اللي نفذها بفهم هم علماء قلة قليلين. وطبعا مش معناه ان احنا صعب ان احنا ننفذ، لا بالعكس احنا ممكن ننفذ وبسهولة ويسر، ولكن احنا يلزمنا ان احنا يكون عندنا قرار وعزم على فعل الامر دوت. وطبعا هي معانيها كتير جدا كلمة تطوير الذات، فانا جبت معنيين فقط علشان ما نطولش على نفسنا وعلشان تكون دي البداية لينا ان احنا نتعلم ونفهم معنى تطوير الذات وتكون بداية للتغيير لينا للأفضل ان شاء الله. اول طبعا تعريف ان تطوير الذات دوت هو نوع من النمو والتقدم اللي انت بتخطط له في حياتك، وطبعا انت بتخطط له بمحض ارادتك ورغبتك لاجل تحقيق اهداف معينة ورغبة معينة في حياتك انت عايزها، وهو تغيير طبعا بيكون مستمر نحو الافضل وطبعا تجديد دائم ليك، وبيجعلك تحس ان لذتك في الحياة هي ان انت كل ما بتاخد خطوة لقدام وكل ما تتطور للافضل. دي هي لذتك في الحياة، بتكون عبارة عن تحقيق شغفك اللي انت بتسعى له وتهدف له. تاني حاجة من ضمن التعريفات انه هو استخدام ما تملكه انت من امكانيات عقلية ومادية ومعنوية، يعني اي امكانيات عندك انت بتستغلها بكفاءة وفاعلية لتحويل واقع عندك انت عايشه عاوز تحوله وتغيره للأفضل اللي انت حاطه في ذهنك وحاطط له صورة في ذهنك. وطبعا من خلال التعريفين دول يا جماعة احنا بنستنتج هنا ان التغيير والتطوير بالذات بيحتاج الى قرار حازم طبعا وتصميم دايم زي ما انا قلت من شوية، علشان يبقى سهل علينا ان احنا نطبق احكام او نطبق ما يترتب علينا من أفعال تجاه تطوير ذاتنا للأفضل ونستمر على ذلك بإذن الله تعالى. وبعد ما عرفنا معنى تطوير الذات ومعنى كلمة تطوير ببساطة، حابب أذكر أمثلة من تاريخنا المشرف إن في ناس قدرت تتغير وتتطور من نفسها للأفضل وعملت لنا نماذج نقتدي بيها، نماذج عظيمة جدا. حابب أذكر منها مثالين اتنين بس برضو علشان ما نطولش على نفسنا وعلشان الموضوع يثبت معانا أكتر. بس طبعا في البداية حابب أقول إن التاريخ أثبت للإنسان يا
جماعة إن مفيش حضارة بتتعمل أو مصنع أو مستقبل بيصنع ما لم طبعا يحصل تغيير وتطوير للشخص اللي هو قام بيه أو صنعه. وده طبعا في الأمثلة اللي معانا، أول مثال كان شخص اسمه عبد الرحمن الداخل أو بيلقب بصقر قريش. عبد الرحمن الداخل دوت يا جماعة لما العباسيين هدموا الخلافة الأموية وقتلوا طبعا آخر حكام بني أمية وقتلوا عائلة عبد الرحمن الداخل دوت، هو لجأ للهرب وما استسلمش للواقع، وكان ممكن يسجن أو ممكن يهرب أو ممكن يقتل، فما استسلمش وهرب، راح للغرب، راح لبلاد الأندلس وأقام فيها حضارة عظيمة جدا وملك استمر لقرون طويلة. ربنا عز وجل جعله هبة لبلاد الغرب وبلاد أوروبا دلوقتي، إن نقلوا حضارة الأندلس فيهم وتعلموا من الحضارة ديت، والحضارة دي أنقذتهم من جهلهم وتعلموا منها لدرجة إن هم دلوقتي سادوا العالم الحاضر وبقوا السيادة علينا إحنا اللي علمناهم أصول الحضارة وأصول العلم. تاني حاجة، تاني مثال معانا هو عمر بن عبد العزيز الخليفة الراشد أو الخامس خلفاء الراشدين زي ما بيقولوا أو لقب العلماء. طبعا عمر بن عبد العزيز لما غير من نفسه يا جماعة وأحسن التغيير، ربنا أكرمه وبنى دولة إسلامية لم تشهد لها التاريخ من بعدها ولا من قبلها مثيل إلا في عهد الصحابة رضي الله عليهم، لأن أقامها على أسس العدل المطلق، أمن الناس على أموالهم وأهليهم وذويهم وأعراضهم، وكل أمن الناس في حياتهم أمن تام، لدرجة إن ما كانش فيه فقير في الدولة، لدرجة إن ما كانش فيه جرائم بتحصل في الدولة ولا كان فيه لصوص ولا كان فيه كلام من ده، لدرجة إن الشباب كلهم كان عندهم عفة وطهارة، لدرجة إن حتى الطيور يا جماعة كان بيرموا لها السبوب على الجبال، على أصغر الجبال عشان تاكل من خير المسلمين. متخيلين؟ مع إن في البداية عمر بن عبد العزيز كان فتى مدلل مرفه بالمثل الدارج، يعني زي ما بنقول كان مولود في بقه معلقة ذهب. فتخيلوا لما مسك الحكم تغير 180 درجة وأنشأ دولة لا مثيل لها بعدها، وما زال يضرب بها المثل في هذا لحد الآن في كتب التاريخ على مثال العدل المطلق والدولة القوية العادلة. متخيلين يا جماعة التغيير بيعمل إيه؟ يعني دول نموذجين اتنين من التغيير، واحد طور الدنيا في بلاد الغرب لحد ما الغرب بقى اتعلم منها وبقى هم أساد العالم دلوقتي، وواحد تاني أنشأ دولة قائمة على العدل المطلق، ما زالت كتب التاريخ حتى هذه اللحظة تذكرها بالعدل المطلق، وإن مفيش دولة بعدها اتعاملت على هذا الأساس. والأمثلة كتيرة طبعا في تاريخنا الإسلامي يا جماعة وتاريخنا العربي، أنا حبيت أذكر منها المثالين دول على سبيل العلم لا الحصر يعني. وطبعا بأكد هنا إن العملية التطويرية هي عملية ذكية يا جماعة، مش عملية عبثية، وهي مش عملية خاضعة للمزاج، بل هي ضرورية عشان للبقاء والمواصلة والتفوق والنجاح. انت عايز تواصل تفضل نجاحك متواصل وعندك تفوق، يبقى لازم تعتمد عملية التطوير للأفضل. ما تتركش محلك سر الدنيا تتغير جنبك وانت محلك سر، لا ما ينفعش. عشان تتطور وتنمو وتنجح لازم يحصل تغيير وتطوير لك، وتكون عندك مواصلة وتواصل وتثابر ويكون عندك عزم وحزم لهذا الأمر. وطبعا هنا يعني في مثل بيقول لك من لا يتقدم أو من لا يتقدم يتقادم، يعني خلاص هتقف مكانك يبقى خلاص هيجي غيرك ويتطور ويسبقك وانت تفضل مكانك، مفيش تغيير ومفيش تطوير. وطبعا اللي ما بيغيرش نفسه بذكاء يا جماعة بيفشل وبيندم. وطبعا يعني مش معنى انا اتغيرت النهارده برضو يبقى خلاص كده انا تمام كده وصلت لقمة النجاح، قمة النجاح خلاص، لا بل بالعكس. نجاح الامس ما يعنيش ليك نجاح الغد، لكن في خطوات وفي وسائل وفي طرق هي اللي هتوصلك للنجاح
نجاح اليوم ونجاح الغد ونجاح المستقبل. وإن شاء الله في المحاضرات التالية هنكمل الطرق ديت وهنتعلمها مع بعض بإذن الله، بتكون دافع لنا إن احنا نتطور ونتغير للأفضل. وشكرا لكم، والسلام عليكم.